في محل منتشر على السوشيال ميديا في الفتره الاخيره، وانا بشوف له الصراحه فيديوهات كتير قوي، ما اعرفش اذا كانوا اعلانات ولا مش اعلانات. انا النهارده رايح اجربه بنفسي. احنا النهارده في سيدي جابر، ورانا بالظبط محطه القطر عشان نجرب هوبا عترة. بس قبل ما نبدا الفيديو ده ما تنساش تعمل لايك وشير عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس. يلا بينا. طيب يعني بصوا، هو بغض النظر ان ما كانش فيه سماش برجر وطرب، بس للاسف الحوش اتاخر. يعني هي كانت قايله لي هيقعد تلت ساعه قبل ما يجهز، فرحنا لها بعد نص ساعه قالت لنا لا هو لسه قدامه ساعه كمان. فانا هجرب الحاجات اللي فاضله. مبدئيا هذا الساندوتش، انا مش عارف الصراحه هو ايه ده الشاورما. رجاله منين ايه؟ احلى مسا على الرجاله. ده سندوتش شاورما عترة صاج، المفروض عليه خيار مخلل وبطاطس، والشاورما بتاعتهم العيش قشطه متحمص لذيذ. فبسم الله. انا حاسس قشطه، يعني هو الساندوتش بس مزيت سيكه كده من بره، بس طعم الشاورما حلو، طعمها مع البطاطس حلو، خيار مخلل لذيذ. الساندوتش نفسه طعمه حلو، سعره 49 جنيه. نخش على اللي بعده. ساندوتش شاورما لحم سعره 32 جنيه. كمية صراحة ان هو مليان، لا هو مليان فعلا. العيش نفسه الكواليتي بتاعته كده حلو عليه، البتاع اللي من فوق ده اللي بيكون برضه موجود من تحت من البيتزا ده. بسم الله. طعم الطحينة حلو برضه الصراحة. الشاورما نفسها من جوه، هو في ناس ما بتحبش طعم الخل في الشاورما، وهم هنا مش حاطين خل، بس انا بالنسبة لي الطريق فاضي. الطريق فاضي، انت بتزمر ليه؟ عامة في ناس ما بتحبش طعم الخل في الشاورما، بس انا بالنسبه لي بحبه. هو هنا مش حاطط خل في الشاورما، فيمكن ده اللي مخليه في فرق شويه. ممكن كان يحط سنه كده مثلا، او سنه نعناع او اي حاجه بس يكسر طعم اللحمه نفسها، بس هو حاطط لحمه وخضار وطحينه. فساندوتش حلو بسيط كده خالص لذيذ. عامه الباكجينج بتاعه حلو، بس هو وقع مسح العربيه اللي انا بصور عليها. فيلا نكمل. اخر سندوتش بقى وهو الكفته. سندوتش كفته ده برده سعره 29 جنيه. تحيه للعيش بتاعهم، يعني العيش بتاعهم الصراحه حلو قوي. الكفته محطوط عليه، هي مش كفته حياتي، هي كفته اللي هي شبه الكفته البيتي دي، عليها برده بقدونس كده من فوق، شويه طحينه. بسم الله. وحاطط طحينه كتير قوي في السندوتش لدرجه انها مغطيه على طعم اللحمه نفسها، فانا ممكن ادوق اللحمه نفسها. بصوا انا بالنسبه لي الصراحه انا بفضل كفته الحاتي اكتر من دي. لغايه ما نكمل الفيديو ده، كان معاكم اباظه من قناه لايف وذ اباظه، واشوفكم تاني بعد ساعه. انا جيت استلمت الاوردر اهو بعد بعد ساعتين ونص صراحه، ساعه ما هم كانوا طالبينه. فانا مش هحاسب ولا على سخونيه ولا على اي حاجه. المهم هو ده، هو المفروض حواوشي عليه سلامي ومشروم وجبنه. بسم الله. هما تقريبا كانوا سايبينه في حاجه سخنه جوه، بغض النظر عن اي حاجه. بس هو الحوش ده حلو. غالي، غالي 69 جنيه، غالي دي حقيقه، بس هو حلو. حاطط حته ويجز كده على ظهر زميلي، ما بنعطلش، عداد ما بيعطلش. محتاج بس اخد قطمه كمان، وبعد كده اقول لكم بقى ملخص الفيديو ده. ده انا زي ما انا قلت لكم في الاول، انا بس كان مضايقني ان هو ما فيش سماش برجر وما فيش طرب. المنيو اصلا تعتبر كلها على بعض 7-8 حاجات. بصوا ملخصا بقى للفيديو ده، انا بالظبط جربت من هناك 4 حاجات. ايه هم ال4 حاجات؟ شاورما فراخ اللي بالبطاطس دي، اللي هي شاورما عترة، دي صراحه كانت حلوه. شاورما لحم كانت لذيذه برضه، بس انا فضلت شاورما الفراخ اكتر. الكفته العيش بتاعها كان حلو، بس انا ما فضلتهاش هي نفسها قوي. الحوش ده حلو قوي، سعره غالي صراحه 69 جنيه. مكوناته كتير، يعني الجبنه حلوه، السلامي حلو، المشروم فريش، والعيش نفسه حلو، وهو قطعه اللحمه برضه محترمه. فانا اوفرول كده الحوش برضه حلو. فانا عجبني 3 حاجات من 4. باقي الحاجتين اللي انا كنت طالبهم ما كانوش موجودين. عامه شكرا جدا ليكم لو انتوا لسه بتتفرجوا لغايه دلوقتي. مفيش بقى جزء ثالث خلاص. كان معاكم اباظه من قناه لايف وذ اباظه. سلام.